اخوتك كل واحد عنده مال. المبلغ بسيط كلش بالنسبه لكم، $1000 ترى كلش بسيط. كم $1000 اخذت من عندي؟ عندكم انتم فلوس خير من الله. بس ترى حسوا بيد ابوك من عندهم مسار. طبهم مرض. ليش طبهم مرض؟ طبهم مرض. انت طبك مرض. لا تقول على اهلي. احترم نفسك مسار. الظاهر انت تجين فضيحه بالجامعه. مو مشكله. إيه؟ ابيع تليفوني. روحي بيعي، روحي اشتري نسوي لا هسه تمسحها. ابيع تليفوني وابيع عقلاتي. جيبي لي الفلوس انت، روحي بيعي جهازك، بيعي عقلاتك، وانا امسح الصور قدامك. مو مشكله. اروح انا وياك نبيعها، بس قبل ما ابيع جهازي وقلاتي اللي لابسته اخذ تليفونك امسح كل صوري. اعطيني قلاتك. اعطيك اياها. نزعي افتح تليفونك. نزعي قلاتك. افتح تليفونك. ما افتح اي تليفون انا. افتح تليفونك. ما افتح تليفون. ليش ما تفتح؟ عندي حل. لا عاد انت تكذب علي. ما كذب، عندي حل. اي. اول شغله يحل لك هاي المشكله كلها. وهو تجين وياي للشقه. تاكل عقلك؟ ليش؟ كل عقلك اني بعد اثق بيك؟ شو انت اليوم طالع لسانك؟ طبعا بعد مو نور الضعيفه. مسار اني مو نور الضعيفه بعد. شنو جايبتني هنا؟ ناصبه علي مثلا لو شنو؟ ناصبه عليك شنو مسار؟ اني قلت لك انطيني التليفون امسح صوري. اول شغله وقدامك نروح اني ابيع لك التليفون ولا قلاده. اول شغله تعلين صورك ناس منا. البارحه مو قلتي لي فلوس موجوده؟ قلت لك ما دبرتها منين اجيب؟ انت شنو انت؟ عليكم السلام. اخوي بس العفو، انت صاحب المطعم؟ مو صاحب المطعم، بس عيب عليك، ما عندك خوات انت شنو حضرتك؟ اخوها بن عمها؟ هي اي وحده بنيه تكون اخت بنت عم بنت خال، انت ما عندك خوات؟ بس سؤال، انت شنو حضرتك؟ شو اسمك؟ ميسر انت اول شيء بمكان عام. الشغله الثانيه عيب هذا التصرف. عزيزي انا البنيه اول شغله بس انت رجال؟ طبعا رجال انا. عيب اخويا بس اسمح لي، انت اول شغله منو حضرتك؟ وليش هذا التدخل عندك؟ ما يصير اخي البنيه ويا زميلتي بالجامعه. حبيبي انت جاي تهددها بصور، ما تفهم عيب. انت شنو علاقتك بيها؟ شنو ناسبك لك يمين انت مثلا؟ لا ما ناسبك. اخويا شنو محامي مالتها مثلا؟ مو محامي يا اخي. يعني شنو ليش تدخل؟ انت المفروض ما تقبلها. انت شنو هذا اخويا شنو هذا حضرتك ابو مطعم؟ اخويا انت شنو ابو مطعم انت؟ ليش هذا التدخل؟ لا تتدخل عزيزي، ارجع على طاولتك، ارجع على طاولتك عزيزي. شكرا عزيزي تفضل. شنو هالفضول؟ حلوه هيك؟ تخلين واحد يتدخل؟ اسال روحك. شنو انت جايبته كمين الي مثلا لو شنو؟ ما اعرفه. كمين شنو ما اعرفه. شنو هالكلاوات ما تعرفينه؟ يا كلاوات ما اعرفه دا اقول لك. ناسبت لي كمين؟ يعني ما تعرف؟ يا كلاوات. صوتك منا. مو كافي؟ يا كلاوات. تعالى منا. جيب التليفون. ما احكي. جيب التليفون. شلون؟ اخويا ياخذ التليفون صوري بيه، دا يهددني. بس لو تليفون اخوي شلون تمنين تعطين صورك اللي ساقط؟ تشرب كلب؟ ثواني استاذ، بس ثواني. تجربة اجتماعية. قوم مسار. تجربة اجتماعية، هذا كله تمثيل. بس اهدأ. اقف لي هنا. مسار ممثل. هاي تجربة اجتماعية احنا نقدمها للمشاهدين حتى توصلهم الصورة بشكل أصح، اللي هي الابتزاز الإلكتروني. أنا أريد منك هسه أنت تهدأ. هاي كلها تجربة اجتماعية. مي. بس أريد مي. أحد من الكادر بس ينطيني مي. احنا آسفين على الشيء اللي صار، بس أنا أريد أوضح لك الصورة أكثر. نور ممثلة ومسار أيضا ممثل بهذه التجربة الاجتماعية. احنا شفنا ردة فعلك قوية. طبعا أنا شفت البنية اول شيء قام يصيح عليها ويهددها بالفلوس، قمت عليها قلت لا تتدخل. فهنا انا ما اقبلها على نفسي اذا ما اتدخل بهذا الموضوع. احترمت نفسي، قلت حتى لو صار اشكالات رجعت. يعني انت قمت ورجعت قعدت. مرتي الثانيه يقوم يتجاوز عليها، لو تجيبي لي الفلوس، لو اسوي كذا وكذا، لو انا انزل الصور. هذا مو منطق وما يصير. يعني ماكو هيك شخص يتعامل وبالعامه ما ترهم. والله انا اساسا يعني تفاجئت انه من هذا الفعل انت قدام العالم وجاي تهددها بترهم. فانا طبعا جدا اعتذر منك اخويا واعتذر من الاخت، بس كانت الطريقه جدا مستفزه. طيب احنا نريد نوصل رساله مثل ما ذكرت لك، شنو النصيحه اللي توجهها للمشاهدين كبنات او كشباب ايضا؟ والله انا انصح البنات بالدرجه الاولى انه عدم ارسال صورهن حتى لو شخص قريب،
لانه المشاكل اللي جاي تجي من القريب ومن الغريب، اكو عالم جاي تبتز انه ما يعرف انه هذا الشخص مقرب او غير مقرب. فانصح كل بنيه بعدم ارسال اي صوره لها. الشباب كذلك، بعض الشباب يبدون بالاستغلال هذا الشيء، يبدون بطريقه انه حب وبعدين ينقلب عليها ذئب بشري. أنا آسفة عن أي شيء أو أي إزعاج صار لك، والحمد لله على السلامة. أنا أعتذر مرة ثانية من الأخ ومن الأخت هنا، وجدا أعتذر. تقدر تاخذ راحتك، شكرا لك، تسلم. أنا آسفة على الشيء اللي صار. تفضل مسار، تفضل يمي من هنا. نور، احنا بالاونه الاخيره نشوف مو بس الشباب دي يبتزون البنات ايضا دي يبتزون الشباب، يعني انا ممكن اشوفك فد يوم تقولي المسار اعطيني فلوس لا هددك بالصور. ممكن مفكره بهذا الشيء يعني. بس هذا واقع موجود، سامعين انه اكو. اي نعم. الله يبعدنا. مسار انت موجوده ست، موجوده بالمجتمع مالنا.